الخطوبة والجواز ما تقولوش ده نار وجاز، لا دي محبة ودي حياة، أيوة سر مليء أقداس. في الخطوبة مش غضوبة، مش بتسمع حتى صوتها، وهو طيب ومش بخيل وبيتمنى رضاها ترضى. والغدا في أحلى مكان وهي تقول ده مش إنسان، ده هدية مبعوثة ليا، وقيس عليها نفس الكلام. المكالمات بالساعات ولا يحسوا إن الوقت فات، قال الساعة بتعدي ثانية والإثبات فاتورة السداد. وتلقاها هادية تناديه يا بابا، وهو شرحه يناديها ماما. بس بعد الجواز يا عيني من خوفه منها بيقول يا ماما. ما بعد الجواز الحال بيقلب، هي تشتم وهو يضرب، لا والأحسن إنه يبعد، أي سلاح في البيت قريب. الأمر برضو ما يسلمش، السلاح في مرة يطول، والجيران تيجي تسلك والخناق تلاقيه بيكتر، وهي تبكي سوء حظها وتقول يا عيني على بختها، وهو يقول كان يوم بلاك يوم ما رحت خطبتها. يعني هي دي نصيبي ومن البنات اخترتها، طب ده انا بنت عمة خالة امي برقبة 100 زيها. ولو ركزوا في وصية ابونا في الاكليل هما الاتنين، هي لازم تبقى حنونة وهو لازم يكون حكيم. ما جوازنا عمره ما كان حرب ولا معركة ما بين طرفين، لا دي محبة ساكنة القلب بتجمع جسد من اتنين. أصل في مرة سمعت يسوع كان بيحكي ويا العذراء وبصوت هادي ومش مسموع، جه قال لها انت القدوة، انت قدوة لكل بنت تتعلم منك كتير، وانت قدوة لكل ست عاوزة تبني بيت أصيل. والرجالة قدامنا كتير في الإنجيل أشكال والوان، شفنا واحد زي برام وإزاي كان بيحب سراي. حب مراتك كأنها انت، عاملها بكل محبة ورقة، وبدل الضرب والإهانات تعال عاتبها بوردة صالحها. واجهوا مشاكل الدنيا هبيه، وارموا حمولكوا القاسي عليه، ده مستني بس تقولوا انتوا الاتنين تمسكوا فيه. ارموا شباككم على كلماته، وبنفسكم هتشوفوا بركاته، وما تشكوش لحظة في قدراته. ويا بخت اللي يعيش في صفاته. اتعلموا من أمي العذراء، اتعلموا من أبويا يسوع، هو بحالكم انتم أدرى، وهو شبعنا في عز الجوع. عامة يا جماعة البنات مش سيئين والشباب برضو كويسين، ما اقدرش ازعل حد مني، انا لازم ارضي الطرفين. ببارك لكل عروسة متجوزة او لو مخطوبة، ويا ريتكم تكونوا معقلين، ده بسبب سعر البنزين ونتيجة غلو الاسعار راح نلقى العرسان شاحين. كل سنة بقى وانتوا طيبين.